مستحيل اكو مشهور ما دا يشوف هسه هذا اللقاء، مستحيل. ممكن المشاهير دا يشوفوه اكثر من الاشخاص العاديين. انا اليوم اتحداكم من هذا المكان. الكثير من المتابعين يتساءلون اين team العصابة الان ولماذا تفكك ال team؟ هو اني اي شخص يقول ما عندنا صناع محتوى، حبيبي نظف عيونك، انت اللي متابعهم مو زينين. البث المباشر عبر التيك توك، ليش تهاجم هاي الفئة؟ دائما مهاجم باتجاه هاي الفئة. لو اني وياك بدنا نلعب سباق، okay، واني المركز الاول، انا وين حيكون عيني؟ على خط النهاية. صح. انت وين عينك؟ علي. انه لان اي هم مجموع احنا العصابة واحد. اي مو هي يعني انت تخيل تباع على شوق تضحك، تباع على حمادة تضحك، تباع يعني تضحك تشاقه حتى لا تصير واحد. بعض مشاهير ال social media قاموا بتهديد علي كلوزة بسبب فيلم تجارة الشهرة. انت نحكي لك على تمثيله. لا انا بدي اقول لك من الافضل للادنى. افضل بشنو؟ بصناعة المحتوى أكيد. يعني مثلا خلينا نقول.